بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السر عندك علانية والغيب عندك شهادة. تعلم وهم القلوب ورجم الغيوب ورجع الألسن وخائنة الأعين وما تخفي الصدور. وأنت رجاؤنا عند كل شدة وغياثنا عند كل محال. وسيدنا في كل كريهة وناصرنا عند كل ظل وقوتنا عند كل ضعف وبلاغنا في كل عجز. كم من كريهة وشدة ضعفت فيها القوة وقلت فيها الحيلة. أسلمنا فيها الرفيق وخذلنا فيها الشفيق. أنزلتها بك يا رب ولم نرجو غيرك. ففرجتها وخففت ثقلها وكشفت غمرتها وكفيتنا إياها عمن سواك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على محمد وآله أجمعين.